ليه ما نعملش الحج اونلاين؟ ليه ما نعملش الحج بالميتافيرس؟ واللي ما يعملوش بالسمنه البلدي يبقى جميل كده ومفيد ومغذي بقى وبيدوب في البق، يعني يبقى جميل خالص. بسم الله ما شاء الله. يعني نعمله بالزوم بقى كده. لا بلاش الزوم، عشان انت عارف النت في مصر يعني في واحد قال لبيك اللهم لبيك عطع، يعني يرجع يعيد من الاول وجديد تاني. لا احنا نعمله بالماسنجر، هو مش بيستحمل يعني، مش بيحتاج نت كتير والدنيا تمام وبيشتغل عادي يعني، بكلم الناس كلها على الماسنجر والدنيا ايزي يعني. ليه نعمله بالزوم يعني؟ انت مش هتستحمل، افرض انت قاطع يا اختي، يطلع يرجع يعيد يلف من الاول تاني. والحاجات دي الحاجات تطورت. نعم يا اختي. والله ما دام الحاجات تطورت يبقى احنا لازم كمان نتطور ونبقاش نشوف وشك انت والاستاذ عمرو يليفا. ليه لازم نروح نلف حوالين الكعبة 7 مرات؟ مش يمكن عشان ربنا قال كده مثلا؟ اعترض بقى على كلام ربنا. مثلا يعني مثلا انا بقترح، انا بقترح، انت بتقترح نعمله بالميتافيرس وانا بقترح بنعمله بالسمنه البلدي، وكل واحد يقول رايه في الموضوع يعني. احنا نروح ليه؟ يعني احنا نجيب الكعبه هنا لحد هنا، كل واحد يعمل له كعبه في البيت والدنيا تمام، ونحج في البيت عادي يعني. وان كان على ام الجماعات يا ست، الاستاذ عمار موجود، وقفيه عندك في الصاله واحتفي عليه زي ما انت عايزه، كده كده ما فرقتش كتير. لكن الناس بقت بتستلف وتقترض وتقسط الحج. يعني والله هو الناس بقت تستلف وتجيب فلوس عشان هم اللي ماسكينه غلوه، يعني هم الناس بقت تاجر بيت ربنا، يعني هو بيت ربنا يعني ما اتخلقش للسعوديين بس، يعني هو بتاع الناس كلها. بس شركات الحجز في مصر عامله فلوس وكله حاطط فلوس وكله مغلي وكله معنيل. السعوديه فكت كعب يعني، لو كنت حماها وصل لها، بس هم عشان مغلين ومتاجرين بالدين يعني، عشان كده الناس بقت تستلف. علشان حتى وهي لا تملك المال، بس شايفة طبعا انه هذا فرض، وانه الدين وكده مش هيكتمل الا لو يعني ذهب وسافر وادى فريضة الحج. معلش بس يا استاذ لميس، عشان شكل حضرتك داخله الاسلام من نص ساعه. ربنا قال لمن استطاع عليه سبيلا، لمن استطاع اليه سبيلا. يعني انت معاك فلوس وبتقدر، خلاص اتفضل وحج. ما معكش فلوس وخلاص مش هتقدر، يبقى ما تروحش تحج ومش لازم تحج. لمن استطاع اليه سبيلا. حياة ربنا يا استاذ لميس، يعني معلش انا مش عارف انا مين بيكتب لكم السكريبت، عيل في ثالثه ابتدائي ولا حاجه كده، مش فاهم. لما لو حد جه سأل باباه ولا مامته هيقول له ايه ده؟ هو انت بتناقش في كلام ربنا؟ لا هو احنا مش هنقول تدخل في كلام ربنا وكده يعني، ده لو واحد جاهل زي حضرتك اللي مؤاخذه يعني، واحد كده هيقول له ما تدخلش في كلام ربنا. بس لو واحد فاهم وعارف الدين كويس هيقول له تعالى يا ابني، قصه واحد اتنين تلاته، ربنا قال كذا، ربنا امر سيدنا ابراهيم انه يعمل البيت ويعمل الناس تحج والكلام ده كله، ربنا امرنا احنا نحج. ده يعني الشرح المنطقي. اعمل حاجات زي ما ربنا قالها وخلاص. بس هنا هذا الرد ما بيعجبش الولاد. فاحنا بدل ما نقول له انت مالكش دعوه، انت لسه صغير ومالكش دعوه بالكلام ده، ولا هو كده مش حاجه اسمها هي كده، ما ربنا خلقنا على عقل، ربنا خلق لنا كل حاجه وفسرها لنا، الا حاجات مالناش دخل فيها، الحاجات الكونيه دي بتاعت ربنا لوحده. بس كان احنا كناس متعلمين فاهمين، المفروض ان فاهمين الدين، عارفين القصه ازاي، ربنا قال كده ليه، ربنا عمل كده ليه، يبقى نحكي لاطفالنا اللي يسال نقول له القصه واحد اتنين تلاته، ما تستخفش بيهم يعني.